في البندق ولا نار بيتش ما كلها فرع الطرح بيتش لا ميطوها سوق كطر سنور ديما بيلا في الكونطر نعيشو لا فيدا يصوب الله بنهار. واش الخوت واش الاخوان، واحد السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم الخوت في فيديو ديال الخوت. اخوان كالعاده الا كنتي كتشوف هاد القناه اول مره غتدخل تشوف هاد القناه تشوف هاد المحتوى تهبط لتحت غتخلي معاك واحد الزر سبسكرايب وخلي معاك واحد اللايك وبارطاجي الفيديو. ضروري تبارطاجي الخوت كثروا من البارطاج. علاش الاخوان؟ حيت عندنا 300 مشترك وحنا من 2017 وحنا بادين يوتيوب، يعني ماشي 2017، يعني 2017 عاد بديت يوتيوب كدا كندير فيها فيديو مره جوج، يعني ماشي شي حاجه. حتى هاد الاعوام الاخيره 2019 2020 عاد فقت انا بديت كنحط لي فيديو الخوت. هما الاخوان بارطاج ضروري. 2020 قرب تدخل، خصنا ندخلوا لها بالخير ان شاء الله الخوت. ندخلوا ب 1000 مشترك 2000 3000 300 الف مشترك الخوت. المهم الاخوان المحتوى غادي يكون ان شاء الله جديد. المهم الاخوان ما كرهش تبارطاجيو الخوت الفيديو، المهم تبارطاجيوه. اللي شافوه يبارطاجيه لي لايك اخوان. بالنسبه للنوتيفيكاسيون ما كتوصلش بزاف تاع عباد الله ساهله، غتمشيو لجهه سبسكرايب ديك الجرس غادي اكتيفيو الجرس عاود اكتيفيوه باش يبقاو يوصلكم النوتيفيكاسيون دابا هاد اخوان. المهم الاخوان بالنسبه للمحتوى غادي نحاول نخدم شويه على مستوى الصوت. غادي نحاول نشري ميكرو، هي اول حاجه خاصني نشري واحد الكابل. هذا الكابل نخليكم تصورتو هنا الخوت ولا هنا ولا هنا فين لقيتو. داك الكابل محتاجو ضروري الخوت. علاش؟ حيت انا الكاميرا اللي كنصور بها دابا انا هي 4000 دي، كانون 4000 دي، يعني ما فيهاش بلاصه الميكرو. يعني كنت فيها بلاصه الميكرو كون شريت الميكرو وكذا، ولكن ما فيهاش بلاصه الخوت. بلاصه الميكرو ما فيهاش. يعني المشكله اللي عندي انايا مشكله تاع الصوت، يعني الصوت كنحاول ايديتي عندي في البيسي. مشكله الصوت هي اللي عندي المشكل ديالو. المهم الاخوان اللي شي عرف شي واحد تيبيع هاد الكابل هذا ولا شي حاجه يصيفط لي في الانستغرام، تلقاو الانستغرام تاعي ولا تلقاو فيسبوك، صيفط لي في فيسبوك ولا شي اللي تيعرفني انايا يقول لها فين كيتباع، حيت داك الكابل ضروري محتاجو انايا. علاش؟ باش الا بغيت نصور خارج الدار شي بلوك شي حاجه ضروري خاصني داك الميكرو، حيت خد داك الميكرو تيحسن الصوت بزاف. يعني الا كان صداع ولا شي حاجه ما كتسمعش داك الصداع بزاف، ماشي بحال الا ما كانش الميكرو كاين صداع بزاف. يعني تقدر تفتح شي طوموبيله شي كاميون شي موطور غيتسمع الصوت مجهد. يعني الميكرو شويه تيهز الصوت، تيخلي داك الصوت غير في بلاصتو. يعني بزاف د الحوايج راكم عارفين الخوت. هما الاخوان اللي تعرف فين كيتباع ولا في اي بلاصه في كازا فما كان صافي غير انستغرام ولا فيسبوك صيفطوا ليا باش نتقطع باش نشري ضروري ميكرو. يعني شريت ميكرو انا ما عنديش باغي نلصقو، ضروري خاصني ديك اللعيبه كيف بحال لي زيكوتور. غنوريكم بحال هكا الخوت باش تفهموا. خوت انتما بحال الراس ديال لي زيكوتور، كتلصق راس لي زيكوتور هنايا بحال هكا تيخص يكون عندي في الكاميرا. انا ما عنديش في الكاميرا الخوت، يعني ما يمكنليش نصور انايا فيديو وما عنديش الميكرو. يعني ضروري ميكرو كاساسي في الكاميرا. يعني ما كانش الميكرو ما كاين والو. يعني الصوت كنحاول نقاد شويه الصوت وهادي ودي باش يجي الصوت مقاد شي شويه. يعني واخا راك تصوري من الكاميرا عندي كيصور، يعني ما كاينش ميكرو غادي يصور مزيان الصوت واضح وبزاف د الحوايج. حتى الخوت كاين حاجه ثانيه عاوتاني بالنسبه للمونتاج غادي نحاول نزيد فيه شي شويه، غادي نحاول نطلع الكاليتي ديال المونتاج بزاف. يعني واخا الكاليتي عندي شويه متوسطه ضعيفه على حسب الراي ديال المشاهدين كيشوفوا الكاليتي هما. يعني انا حتى المونتاج اللي عندي هما كيشوفوا واش كاليتي واضحه واش كاليتي محشره واش خايبه واش هادي وبزاف د الحوايج. يعني انا دابا كحد الان كنستعمل فيلم ورا اكس الاخرى اللي كان مونطي بها، ودابا عاد دخلت عندي سوني فيغاس 15 برو 15 هو اللي غنبدا نمونطي به عاوتاني. بالنسبه لادوب ما غاديش يخدمني في البي سي اللي عندي، حيت جربت نخدمو ولكن تيخدم شويه ملاق، يعني ما تيبغيش يخدم، يعني تيبقى يتبلونطا شويه مره البي سي وهادي. يعني غادي نحاول نتفادى هادشي كامل ان شاء الله. غنحاول نتقدى شي بيس ان شاء الله جديد، ونحاول كاع هاد البيس نزيد فيه شويه في الرام نبدل شي لعيبات باش يمكن لي نخدم به انا ادوب بريمير برو، ونحاول نقاد الكاليتي ديال الفيديو بزاف د الحوايج الخوت. كما قلت لكم الخوت يعني ضروري ان شاء الله غادي نحاول اما نريقل البيسي يا اما نزيد له في الرام. نحاول الا كان يمكن لي انا نزيد له في الرام نحاول نعطيه شي 16 جيجا في الرام مزيان باش يحاول يخدم لي زعما لوجيسيال المونتاج مزيان. يعني ادوب كيتطلب شي بيسي يكون زايد بزاف، حيتاش ادوب ما تجيش تمونطي به في بيسي ديال 4 جيجا في الرام، فهمتي؟ يعني انايا فيلم ورا اكس
وكنخدم بها وكتبقى تبلونط. يعني خاصني كيتي بزاف د الحوايج من البيسي ما نخليهمش خدامين باش نخدم بها هي بوحدها باش نمونطي فيها فرحتي. يعني كنت الا كتخدم جوجل كروم توقع شويه الدروب، يعني تيبقى شويه د اللاك شويه د العيبات هادي. هما الاخوان هادشي راه عارفين صحاب اللي تيمونطيو وصحاب الحواسيب الضعيفه راهم عارفين كلشي الخوت. ما قلت لهم الخوت غادي نحاول نخدم على الفلوغات خارج مكناس هنايا. انا اللي كنسكن واحد مكناس غادي نحاول نخرج من مكناس نمشي لكازا الرباط، نمشي شي جوا اللي يصلحوا يتفلوغا فيهم بنادم، يمشي فلوغي فيهم بنادم بزاف د الحوايج. هنا علاش لا نقدر نخرج خارج المغرب، علاش لا غير على ما يخرج هذا الكونفيرم هذا حيت هو اللي مزير شويه الدعوه يخرج هذا الشيء وكذا ولي تحسن القضيه بزاف د الحوايج. ديجا حنا على المغرب ما كاينش مشكل. كانت جاتني الفكره ديال نصور حتى افلام قصيره، كانت جاتني الفكره، والفكره كانت عندي من شحال هذه من هذه عامين. يعني ملي درت اول فيلم قصير صورتها بالتليفون غتلقاو حتى الديسكريبسيون حتى هو ناشط مع الدراري وما كاين ما يدار. طاح لي السنارو في راسي، عندنا تليفون صورنا به مونطيناه حطيناه ما كانش فيه شي بزاف الاعجاب، ما كانش فيه بزاف لي. المهم الاخوان حنا داك الفيديو حطيناه كبدايه. انا داك الفيديو حطيته كبدايه ليا انايا. مور داكشي فاش بعت واحد العام ولا عام ونص عاد درت اول فيديو غتلقاو حتى هو لتحت على ما اظن ديال كيونت على ما اظن هو داك هو فيديو. مور داك الفيديو اللي كنت حطيت انايا نحاول نخدم على افلام قصيره شي شويه. لقيت فيهم تفاعل غادي نحاول نخدم عليهم. غنحاول نجمع الايكيب ديالي، غادي نبوستي بوست انستغرام وكذا، نحاول نجمع ايكيب اللي مزيانه، نحاول نشري لي ماتيريال اللي غيصلحوا ليها. نحاول شويه بشويه، يعني ما يمكنليش نشري انا كلشي بدقه وحده. كل مره تريبي مره بزاف د الحوايج، مره هادي يعني ما تجيش مره واحده غتشري بزاف د الحوايج. يعني شويه قاصحه. الماتيريال ديال لي كورت ميتراج شويه قاصحين، هما قاصحين بزاف وقاصحين واحد شويه. ما كنت الخوت غادي نحاول نخدم عليهم شي شويه هكذا، وكل مره نشري حاجه هكا ونشري حاجه هكا ونشري حاجه هكا تيسر الله الامور ان شاء الله. الخوت بالنسبه للخوت الرياكسيون الترولات العيبات التيك توك العيبات غادي يكونوا نتوما في القناه ان شاء الله. غادي نحاول ان شاء الله الفيديو غادي نقول لكم، نعطيكم بحال تقول اونفلوا نعطيكم العيبات كل حاجه فوقاش كنبقى نحطها. يعني عندي السيمانه كامله نبقى نحط على الاقل شي 4 5 كاع حتى لي فيديو الا قديت عليهم نحطهم في السيمانه. غادي نحاول ننوع، غادي نحاول مره نحط رولات مره رياكسيون مره تيك توك مره هادي على ما نخدم على الافلام القصيره على ما نجمع الايكيب ديالي وبزاف د الحوايج الخوت. كما قلت لكم الخوت غادي نحاول نخدم على الفلوغات شي شويه، نخرج شويه من هنا نمشي نفلوغي هنايا العيبات مع الدراري كذا فهمت. يعني فيديوهات في الدار ماشي ما خايبينش هما مزيانين. يعني الا كان شي فكره تصور في الدار مزيان تصور حتى شي فكره تيكون على برا يتصوروا العيبات فلوغات شي بلاصه مزيانه شي بلاصه زوينه تصور العيبات بزاف د الحوايج الخوت. هما الخوت كما قلت لكم غادي نحاول نزيد في هذا المحتوى هذه القناه اللي عندي انايا، حيت انا الا بقيت انا ناعس حتى القناه غادي تنعس عندي فهمت. يعني القناه غطيح، يعني انا بغيت القناه تطيح، بغيت القناه تزيد لقدام. يعني دابا عندي 300 ابوني، ما تعرف غدا تولي 500، بعد غدا تولي 600. السيمانه الجايه ولات 1000، السيمانه اللي مورا ولات 2000. حنا شهر ضربنا 10 كا. داكشي تيسير الله، داكشي تيسير ديال الله، وحنا غاديين بشويه بشويه. العيبات بزاف د الحوايج الخوت اللي نقول لكم. هاد اللعيبه كنت شفتها في الانستغرام نقول لكم دابا اللي هي قال لك لا تستسلم، البدايه هي اصعب دائما. يعني الخوت بعد ما يستسلمش، البدايه ديما كتكون صعيبه على بنادم. يعني كاع اليوتيوبر اللي ديال المغرب كاملين كلهم تيبداو بواحد الكاركتير ضعيفه بزاف د الحوايج. انهم مور داكشي كيطلعوا بشويه فهمتي الخوت. باش تفهموا الخوت هاد المقوله بزاف. المهم الاخوه الا كنت نسيت شي حاجه فكروني في الكومونتير الخوت، فكروني الا كنت نسيت شي حاجه ما قلتهاش شي لعيبه كنت كنديرها وما بقيتش كنديرها الخوت تحت في الكومونتير فكروني الخوت. هما الاخوان تلقاو الانستغرام لتحت وتلقاو حتى هنايا وتلقاو هنا ولا هنا. المهم فهاد الكادر اللي كنصور فيه انا تلقاو في الانستغرام ديال الخوت. نتوما الاخوان باش غادي نوريكم واحد اللعبه باش تفكوكم تعاني الخوت. نتوما انا نصوركم الخوت فيديو كنطيح التليفون، نصوركم الخوت فيديو من التليفون عندي وتشوفوا الكاميرا كيفاش حاطه انا كيفاش داير الاضاءه ديالي. وانا خوت نتوما تشوفوا كلشي دابا مورا هاد اللعيبه هادي. يعني ماشي انا تنعاني، ماشي تنعاني،
انا تنعاني حيت المشكله التريبي جرسات وقاعد غاب كرسي. هانتوما الخوت تشوفوا الفيديو كيفاش البا. هانتوما الخوت كيما كتشوفوا خوكم تيعاني، خوكم تيعاني شي شويه، ولكن هاني الخوت خارقين السعاده بكرسي وبكاميرا وبليد. خصني عاد الليد بغيت نقادو اللعيبات الخوت. نتوما كنتي كتشوفوا الخوت خارقين السعاده والحمد لله الخوت، الحمد لله. الا الخوت سيروا الفيديو كملوا ديالنا. هانتوما الخوت كيما شفتوا شي كتنعاني مع الخوت، ولكن الخوت ماشي مشكل هانيه، ما كاينش مشكل الخوت، لا ما عندنا مشكل انايا هكا والحمد لله بخير الحمد ربي وشاكرو. يعني موقف بكرسي وداير الليد، عاد خاصني الليد نريقلو نحاول نستيكي عليه باش يبقى يعطيني الضو شويه بعد في وجهي، حيت دابا راه ما عطينيش شي ضو قضيه بولا شويه، عطيني شويه ديال الضو على وجهي. خوت قبل ما نسير الفيديو، اي واحد بغى يبدا الخوت يوتيوب، بغى يبدا يوتيوب، بغى يبدا شي حاجه، توكل على الله اخوت. يعني مادام يقول بسم الله وتوكل على الله. حيت علاش تبدا الفيديو الاول طلع، الفيديو الاول طلع، الفيديو الثاني ما يطلعكش، الثالث ما يطلعكش، تقدر 5 10 20 واحد فيهم ضروري غيطلعك. فهمتي الخوت؟ الخوت اللي بغى يدير يوتيوب، اللي بغى يدير شي حاجه بعدا ما ييأش، ما يديرش بحالي انا. حيت دابا انايا درت شي في 2017 درتها، وفاش دابا درتها قلت جاني شي بحالي شويه صعيب. قلت مونتاج لعيبات، خصني كاميرا، خصني بزاف د الحوايج. يعني كنت انا كنشكي على راسي، يعني بدا مستويش كاين راسي. عندك غير تليفون راك تصور به، يعني واخا يكون عندك كاع تليفون عادي راه تصور به تكتب مع الوقت كدا. وهادو بزاف الحوايج الخوت. هما الاخوان كان هذا هو الفيديو ديالنا الخوت. ما تنساوش كيف ما العاده بارطاجيو معكم الفيديو، وتخليو معكم مع زر سبسكرايب او اشتراك، وتفعلوا معكم الجرس باش الا حطيت جديد ان شاء الله غادي يطلع لكم الخوت، يطلع لكم النوتيفيكاسيون. والاخوان كان معكم امين ان شاء الله.